بغيتي تتفادى نفوق خرفان حادثي الولادة وما تفقدهمش، خليكم معايا حتى لاخر فيديو. غادي تعرفوا على الوسائل اللي تقدروا تعتقوا بها الخرفان ديالكم وتكبروا الكسيبه اذا بغى الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مرحبا بكم اخواني اخواتي في حلقه جديده ونصيحه جديده غنبارطاجيها معكم. اي حاجه درناها في الكسيبه ديالنا غادي نقولوها لكم بكل صراحه باش تفادوا الاخطاء اللي حنا وقعنا فيها. خليكم معنا، ما تنسوش اللايك والاشتراك باش يوصلكم اي فيديو جديد واي نصيحه جديده قيمه غادي تنفعكم في الكسيبه ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على واحد المشكل اللي كيوقع فيه بزاف في الكسابه، اللي هو النفوخ او كيفقدوا الخرفان ديالهم نهار ديال الولاده. علاش؟ لان النعجه كيوقع ليها مشكل. لذلك كل حلقه غادي نتكلموا على مشكل جديد اللي حنا دزنا منه، وكاين اللي نجحنا اننا ندوزو منه، كاين اللي لا، ولكن ان شاء الله غنبارطاجيو معكم كل شيء باش ما توقعوش في نفس الاخطاء. مثلا غادي نعاود لكم واحد القصه وقعت لينا حنايا شخصيا واستفدنا من هذا الخطا، فما تكررش عندنا الحمد لله في الكسيبه ديالنا. اللي هو كانت عندنا دمانيه اللهم بارك. نتوما عارفين سوره الدمان تبارك الله ما شاء الله، معروفه بالتوائم والخصوبه العاليه. كانت ضاره كيف كنقولوا يعني حامله، وكانت قريبه تولد. يعني اذا كان عندكم خروفه يعني باقا صغيره كيكون ساهل انكم تعرفوا واش عندها الدراري، يعني واش حامله ولا لا، وكيكون ساهل تعرفوا واش عندها التوأم ولا لا، انها كتكون باقا صغيره كتكون اول ولاده ليها. اما اذا كانت ديجا والده كيكون شويه صعيب، كتكون ديجا كشا كبيره وديجا الضلع ديالها كيكون هابط. فهاد التفاصيل غادي نهضروا عليها ان شاء الله في فيديو اخر باش تعرفوا الفرق بين النعجه والخروفه وكيفاش تفرقوا بيناتهم واش حامله ولا لا. غادي نشرح لكم التفاصيل كامله وكيفاش تقدروا تعرفوها واش ضاره من الايام الاولى. فخليكم معنا، اشتركوا في القناه، كاع التفاصيل ديال الكسيبه ديال الدجاج غادي نبارطاجيوهم. كيف قلت لكم اخوتي، المشكل اللي كان وقع لنا حنا هو ان ديك النعجه كانت حامله وكانت متبعينها كنراقبوها دائما، لان اول حاجه خاص المربي يديرها هي المراقبه، يبقى يراقب النعجه ديالو، خصوصا اذا قدر يحدد الوقت بالضبط اللي كان وقع لها يعني وقع الحمل. ممكن نحددو اذا ما كانش عندك الخروف عاد جبتي الخروف للكسيب، الا الكوري ديالك جبتي الخروف جديد. كاين الناس في الباديه اللي كيتعاونوا وكيسلفوا الفحل، كيف كيقولوا كيسلفوا الفحل اللي ما عندوش الفحل وعنده غير النعجات كيقدر يسلفوا ليه. كاين اللي كيشريو وكيجيبوا، كل واحد على حسب الاستطاعه ديالو. كاين اللي كيعطي النعجه ديالو او الخروفه ديالو كيعطيها لشي كساب جارو مثلا، يخليها عنده في الكوري واحد المده معينه باش يعني باش تطرق، كيقولوا باش كطرق يعني باش تحمل. انا كنحاول نهضر لكم مصطلحات الدارجه ومصطلحات اللي كيهضروا بها الكسابه باش هكا كلشي يستافد، حتى حنا غير تعلمنا هاد المصطلحات ما كناش عارفينهم، وحنا بشويه بشويه ان شاء الله كنستافدوا من بعضياتنا. كيف قلت لكم اخوتي، المهم اذا جا الخروف عندها يعني كتحاول تراقبوا هذيك الايام، كتشوفوا الحركات كدير النعجه، واش كتوقف ولا ما كتوقفش، واش كتغوت واش كتسكت واش كدير، كيف السوفه ديالها. المهم باختصار، اذا قدرتوا تحددوا الوقت التقريبي لحدث الحمل، مثلا كتقولوا في واحد اسبوع، في واحد 10 ايام حدث الحمل، كتحاولوا تحسبوا واحد 5 شهور تقريبا من هذاك الحساب، باش كيبقى عندكم الشك انا تقدر تولد مثلا في هذا الاسبوع، في هاد 10 ايام اللي كتحسبوا واحد المده معينه. جا في حال بقى معها مثلا 11 ايام، 15 يوم، كتبداو تحسبوا دائما مثلا نقولوا عندنا شهر 15 يوم كتبداو تحسبوا. كيكون عندكم الشكل التقريبي او الوقت التقريبي للحمل ديالها، كيبداو يبانوا العلامات ديال الحمل اولا العلامات ديال الضرار. من بعد الكرش ديالها كتكبر، الا كانت اول حمله ليها الضرع ما كيكونش عندها في البدايه، من بعد كيبدا يهبط بشويه بشويه تقريبا حتى كدير ديك 3 شهور عاد كيبدا يبان الضرع مزيان، كيبدا يهبط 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 حتى كيهبط الحجم المناسب للرضاعه. ملي كيهبط لديك الحجم النهائي الرضاعي يعني هذاك هو الوقت ديال الولاده قربت ليها، ما بقات ليها والو سيمانه تقريبا. نتوما هذيك السيمانه خاصكم تردوا ليها البال، تشوفوا النعجه واش الطاغه جايه، واش الضلع ديالها كيولي وردي كيتبدل ليه اللون كيبقاش بيض كيولي غوز، واش كتبقى تحفر في الارض، من بزاف العلامات تاع الولاده اللي غنهضروا عليهم من بعد ان شاء الله. اللي اساسي هو هذيك الفتره تردوا معها البال، خصوصا بالليل. سبحان الله اغلبيه النعجات والبقرات كيولدوا بالليل سبحان الله فكيكون صعيب على الكساب انه يراقبهم. لذلك
كنا حنا كنتناوبوا شي حد كيكون قريب للكوري باش نسمعوا الا كانت شي حاجه. والاغلبيه ديال النعجات سبحان الله سبحان الخالق كيولدوا بلا ما يديروا الصوت. سبحان الله ربي كيصبرهم كيقويهم. حنا ولدت لنا هذيك النعجه باختصار، ولدات ولكن اللي كان المشكل هو ان ما رديناش ليها البال. هذاك النهار بالضبط ما رديناش ليها البال، كنا مراقبين، ولكن ربي ما كتبش انا داك النهار نكونوا حاضرين ليها. فمنين ولدات تقريبا يعني في الليل، يعني قبل الفجر ولدات تبارك الله ما شاء الله 4. فهادوك ال4 اللي ولدتهم لانها دمانيه حره اصيله، وماشي اول ولاده ليها صراحه، يعني ديجا والده. وربعها جوها شويه صعب وتبارك الله كانوا على خير، يعني الحجم ديالهم كان كبير شويه، يعني تمحنت شويه في الولاده. الدليل علاش تمحنت في الولاده لاننا ملي جينا نشوفوا في الصباح كنلقاو هادوك الاجنه او هادوك الخرفان توفاو، قدر الله ما شاء فعل. والاغلبيه يعني ملي جبنا البيطاري والناس اللي عندهم خبره شافوهم، الاغلبيه قالوا لنا بان شي وحدين يعني 10 واحد هادوك اللي توفاو ما شوفوش فيها في الكرش، يعني حتى تزادوا. علاش؟ لان شي وحدين كانوا باقي بديك الغشه ديالهم. داك الغشه كاين حيت الام شنو كدير او النعجه ملي كتولد اللي خرج الاول كتحيد ليه هذاك الغشه ديالو وكتلحسو ليه كتحيد الغشه باش كيتنفس، كيقدر يخرج النفس ديالو كيتنفس ويقدر يوقف. عاد كتمشي تولد المره الثانيه تحيد واحد الثاني، عاد كتمشي تحيدي داك الغشه. هي مسكينه يمكن الله اعلم هادشي كيبقى غير تخمينات والعلم عند الله. ولدت الاول ما حيدتش ليه الرغشه، الثاني كان الرغشه محيد ليه النص، الثالث كذلك ما محيدش ليه الرغشه. وتبارك الله ما شاء الله كانوا كاملين، والمده ديالها كانت تقريبا هي هذيك بالضبط، يعني ما زادتش ما تعطلتش في الولاده ديالها. الرابع هو اللي بقى عايش وكان بصحة هزيلة، لأن حتى الحمل بتوائم يعني عدد كبير كيكون صعيب عليها لا صحيا لا من جميع النواحي. وحتى هما في الكشف كيتزاحموا فما كياخدوش يعني حقهم في كل حاجة في التغذية، لا في الحمل ولا في الولادة. قدر الله ما شاء فعل، كانت صدمة كبيرة. هذاك الوحيد اللي عاش كان عندنا فيه الأمل أنه يعني يعوضنا فيه الله خير، لكن قدر الله ما شاء فعل بقى معها واحد الأسبوع وكذلك هو فارقنا. علاش؟ كانت جاه إسهال. كان جا واحد الاسهال الحاد. استشرنا مع البيطري، عطيناه الادويه، عطينا الاملاح المعدنيه، خصوصا الاملاح المعدنيه جد مهمه سواء للام ولا يعني الاجنه ديالها من بعد الولاده. ولكن قدر الله ما شاء فعل ما كانش ولد الدنيا كيف كنقولوا وفارقنا. حتى النعجه كانت مرضت لينا عالجناها وقدر الله ما شاء فعل. يعني بغيت نقول لكم اخواني ضروري تراقبوا النعجه ديالكم في فتره الحمل وفي فتره الولاده، خصوصا في اليوم الاخر ديال الولاده حاولوا تردوا بقى تعدي معها البال، لان كيكونوا علامات ديال الولاده. علاش؟ لان قالوا للناس انها ملي تولد ضروري تحاولوا تعاونوها اما في تعاونوها في الولاده، وكاين اللي كتولد راسها ولكن على الاقل تحيدوا ليها هذاك الوليدات ديالهم، تحيدوا لهم هذاك الغشه، تحيدوا لهم الغشه لوجههم وتعصوا لهم نيفهم وفمهم باش يخرجوا داك السوائل اللي كانوا في الكرش. وهكذا تكونوا عاونتهم انهم يتنفسوا وياخذوا الاكسجين ديالهم، مبقاوش بهذاك الغشاء ديال الكرش ويتنفسوا، تكونوا عتقتوا لهم الحياه ديالهم. ربما قلنا هذا هو الخطا اللي كان وقع، بان الام كانت سخفانه او عيانه او لا ما قدرش تحيدهم كلهم الغشاء ديالهم، فبالتالي تخنقوا وفارقونا. هذه كتبقى غير احتمالات والله اعلم، العلم عند الله. فكنصحكم هاد النصائح باش ما تبقاوش نفس الاخطاء اللي وقعنا فيها، ونتمنى يا ربي يرزقنا ويرزقكم من حيث لا يحتسب. وانتظروا فيديو جديد ونصائح جديدة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.